بسم الله الرحمن الرحيم. كيفكم اليوم؟ إن شاء الله طيبين. اليوم جابت لكم شوربة بالمرة لذيذة وفطاير بالرجلة اللي هي البقلة، الفرفحينة، القمحة، لا مو قمحة، الحمقى في ناس يسمونها حمقى. المهم الشوربة فيها روزميري وفيها بقدونس مجفف، اعتبرناهم بهارات الروزميري والبقدونس المجفف، عطاها طعم مو طبيعي. وهنا الفطاير، هذه فطاير الرجلة، شايفين حمرة فيها سماق وفيها دبس رمان، حامضة تجنن وصحية. الحلو العجينة عملناها على طول، ما فيها خميرة، وعملناها على طول ورقيناها، ما خليناها لا ترتاح ولا تخمر إذا جاء على بالكم. والحشوة نية وسهلة وسريعة. والشوربة تجنن، وجبة كاملة فيها مكرونة وفيها دجاج وفيها خضار. هذه هي الرجلة، قطفناها وخلينا العروق الصغيرة، بس الأعواد الكبيرة شلناهم. جوز مقطع صغير، زيت زيتون، سماق، وفلفل أحمر حار، فلفل أحمر مجروش بارد، فلفل أسود، 7 بهارات شوي، قرفة. نقطع 3 بصلات كبيرة نقطعها، نرشها ملعقة أكل سكر، ملعقتين صغار ملح، نفركها تمام تمام، حيطلع منها موية كثير. نحطها في المصفاية ونعصرها لما نتخلص من الموية، عشان لما نسوي الفطاير ما تنفتح في الفرن. نحط لها السماق، الفلفل الأحمر مجروش والحار، والسبع بهارات، والجوز مقطع صغير اللي هو عين الجمل، نخلطهم تمام. نحط لها الحين شوية زيت زيتون وشوية دبس الرمان، ما نكثر سوائل عشان بعدين ما تطلع يصير موية الحشوة. شايفين؟ نخلطهم. وملح ليمون، ترى أنا حطيت ملح ليمون بعد، نسيت أقول لكم، ملعقة صغيرة ملح ليمون ضروري. المطاعم في بيروت علموني يحطون في فطاير السبانخ والرجلة. نحط الحين الرجلة البقلة نخلطها خلط، خليها على جنب. نحط الحين 4 أكواب طحين، ملعقة صغيرة ملح. نحط لها 100 جرام، يعني 120 جرام زبدة، حوالي صباع وربع. ونحط لها 3 كوب زيت عادي، زيت نباتي، أو إذا بتحطون زيت زيتون يصير. نفركهم تمام تمام بإيدنا لما نحس إنه صار زي الرمل، يتوزع، نحس إنه ما في شيء أبيض، كله انخلط. نعجنها بالحليب العادي، حليب سايل، حوالي كوب. انتوا حطوا كوب وثلثين كوب، لو حسيتوا احتجتوا زيادة حطوا. شايفين؟ نعجنها عجينة، أهم شيء تعجنونها كثير كثير، حصير عجينة لينة. وخلاص الحشوة جاهزة والعجينة جاهزة. ناخذ كورة نرقها على طحين ونحط الحشوة ونضغطهم ال4 الجوانب تمام تمام، خاصة في الوسط عشان ما تنفتح وقت الطبخ. نرتبها على صينية فيها ورق وندخلها فرن أعلى من الوسط لما تحمر. هي تنأكل ترى بحرارة الغرفة، ما تنأكل ساخنة، تستنون عليها بحرارة الغرفة وتنأكل، أو باردة. شايفين؟ يعني ما يحتاج أتكلم، واضح. نرق ونحط ملعقة من الحشوة، نعبيها ونضغطها ال4 الجوانب مع بعض. لو عندي رمان فريش كان حطيت، تطلع بعد مرة حامضة وحلوة بالرمان الطازج، بس ما كان عندي. لكن هي لذيذة كذا، ما ندهنها ولا شيء. الحين دخلها الفرن، بس تحمر في الفرن نطلعها وندهنها بزيت الزيتون، بفرشة زيت الزيتون ضروري، يعطيها لمعان ويعطيها لون حلو، يعطيها. الحين الشوربة: صدور دجاج مقطعة مغسولة منشفة، بصلتين كبار مفرومين، شوية مكرونة سباجيتي، بقدونس مفروم، كرفس أخضر سيلر أمريكي، وفليفلة حمراء، وفلفل أخضر حار، وزبدة وزيت، وروزميري، وبقدونس مجفف. صدور الدجاج نقطعهم، شايفين مجففينهم تمام بعد ما غسلناهم. نحط لهم ملح وفلفل أسود، نحط لهم ملعقة أكل روزميري اللي هو إكليل الجبل مفروم ناعم، ونفركهم ونخليهم على جنب. بعدين نفركهم ونحط لهم ملعقة ونص أو ملعقتين أكل طحين، طحين أبيض. بعد ما حطينا الملح والفلفل والروزميري نحط لهم ملعقتين طحين أبيض ونفركهم ونخليهم على جنب.
هذه اللي بعدين لما نقليها يصير الدجاج لونه أبيض وطري. شايفين؟ نفركهم تمام، نسخن شوية زيت زيتون، نقلبهم لما يتغير لونهم يصير أبيض بس ما يحمرون. بعدين يصيرون قاسين لسه حيطبخون مع الدجاج. شايفين؟ قلبناهم بس اللون أبيض. الحين نحط شوية زبدة وزيت زيتون، نحط البصل المفروم ناعم، نقلبه لما يبتدي يذبل ويبتدي شوية ياخذ لون ضروري. طبعا البصل الأبيض يطول، البصل الأحمر بسرعة يحمر. بعدين نحط له ثوم مقطع مفروم ناعم، بس أول شيء نتأكد إنه شايفين ابتدى ياخذ لون. ورقتين غار وثوم مفروم ناعم. ورق الغار لما نقلبه يطلع ريحة. الحين نحط سيلري الأمريكي مقطع أخضر اللي هو الكرافس. نحط فليفلة حمراء مقطعة باردة. نحط الجزر المبشور خشن مو ناعم، الناعم حيذوب في الشوربة ما راح يبان، شوي خشن يكون. نقلبهم برضو ياخذون ريحة بعض ويذبلون كلهم. نحط حبة فلفل أخضر حار مفرومة، حتعطينا طعم، تعطينا مرة ريحة حلوة، ما راح تكون حارة كثير لأنها حبة واحدة والشوربة كثير، القدر حيكون يعني مليان موية. الحين تأكدنا أنهم ذبلوا، ما نحط الموية إلا لما يذبلون. نحط الحين ملعقتين أكل طحين، ملعقتين أكل مليانين، نقلبهم لما الطحين يختفي، يعني يختفي بين الخضار ما يبان. شايفين ما بان إنه في طحين. نحط الحين ملح فلفل أسود، تأكدنا إنه كله ذبل، كله طلعت ريحته مع بعض. نحط له الحين موية طبعا نص القدر لأنها شوربة، وبعدين لو نقصت نزيد طبعا. نغطيهم كده 10 دقايق، الخضار كلها تذبل وتستوي شوي، مو تمام بس يعني تذبل نص السوا. 10 دقايق، نار وسط مو نار واطية. شايفين الحين غلت مع بعض تمام. نحط لها الحين البقدونس المجفف، ملعقة أكل مليانة بقدونس مجفف. ما تتخيلون الروزميري والبقدونس المجفف كيف يعطي طعم. نحط الحين السباجيتي المكسرة ونغطيهم عشان تستوي السباجيتي، يبغالها 10 دقايق. آخر شيء حنحط الدجاج، لأنه الدجاج بسرعة يستوي، يعني إحنا قليناه من أول، لو طبخناه مدة طويلة حيصير قاسي. بهالطريقة طلع يجنن. شايفين؟ نحط الدجاج الحين، نخليهم يشربون من بعض الريحة والطعم. بعد ما نحط الدجاج نغطيها، نخليها 7 دقايق مو أكثر، يعني مع الحرارة والدجاج مقطع صغير ومقلي من أول حيستوي. آخر شيء نحط لها بقدونس مفروم ناعم، هذا اللي آخر شيء حطيناه بقدونس مفروم ناعم. ونقدمها يعني شوربة ريحة وطعم. هذا هو البقدونس، ما تتخيلون ما تتخيلون. يعني اللي ما عنده الحين بقدونس مجفف أو روزميري أكيد يقدر ما يحطهم، بس حيفقد الريحة والطعم اللي الشوربة لازم تكون. والحين عاد أذكركم لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب، وكل يوم تعالوا أستناكم. يعني هالأيام حنكثر من الشوربات لأنها بصراحة مغذية ومفيدة وسريعة وصحية، يعني والكل يحبها.
صح ولا لا؟ سواء في العشاء ولا غدا ولا طبق مرافق، ولا ألد من هالشربات. والفطاير طبعا معجنات ولا ألد. هذه تجنن. ثاني يوم الصباح فطرنا فيها سخناها وأكلناها. ألف عافية.